السلام عليكم يا ناس أرزيو ويا ناس الخير. الحمد لله مازال باقي الخير في مدينة أرزيو. راه عندنا واحد المبادرة، واحد الغريانة راهي مريضة بزاف، ورانا في ليلة 27 اللي عنده كاسة قولة. هذه الغريانة راك تشوفوا فيها باغي يديروا لها عملية ودومونداو لها 5 ملايين، وراني انا معاونها وعندنا واحد الجماعة معاونها، خصنا واحد المكتوب باش تكملوا معانا. وهذه الشيره صغيرة راهي قدامكم، وروح قدم هنا وريها. هذه انسانه شيره صغيرة مسكينه وخصها المعاونه، بوها ماش خدام. ها خوتي اللي بغى يدير الخير، ها الخير، ها الصدقة، هاي في سبيل الله، في سبيل الله. ورينا راهي مريضه مسكينه وخصها المعاونه، واتصلوا بي نديكم هذا عندها للدار. هاي مسكينه والله ما عندهم بوهم، والله ما عنده. ورانا في واحد الشهر، هذا شهر المغفرة، واليوم ليلة 27. الله يجعل ربي لي راه عنده كاش امر ربي يوفقه، واللي عنده كاش مريض الله يشافيه له. بالك لا يستقل ما كاش الدراهم اللي تمدهم ينقصوا. هذه هي صدقه جارية. ها ملائكة راه قدامكم وعاونونا، اللي ما عندهش عاونه بكلام طيب يدعي لها يا ربي، والله يجعلها صدقه مقبولة. وعينو هذيك مسكينه كي راهي مريضه. يا خوتي اقسم بالله لها الخير، ها الخير راه قدامكم اللي بغى يعاون الناس. ها مسكينه. والسلام.